مرحبا، رمضان كريم عليك. والله أدري. شنو اسمك؟ كرار. شو تشتغل كرار؟ بقال. بقال. كرار، ان شاء الله رمضان كريم عليك وعلى العائلة. احنا برنامج اوقف بدنا نلعب. اليوم رح نلعب وياك، okay؟ شو راح تسمعنا؟ سمعت اغنية. يا اغنية. موال. يلا سمعنا. يا ويلي. الله. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي. الله. أمت عينك يا جفن الوقت غدار. الله. لك أمت عينك يا جفن الوقت غدار. كنت ابكي على واحد صاروا اثنين، انا المذبوح من غير سكين. واحد كان والله معذب الروح، يا دمع الندم ما فارق العين. اشو هسه اثنينهم راحوا جدل، ما اندل دربهم وين ما وين، وتبكي صورهم تهد الحياطين. ها؟ ما يخالف. يلا كرر. يا دمع الندم ما فارق العين، اشو هسه اثنينهم راحوا. يا ويلي يا ويلي يا ويلي، اشو هسه اثنينهم راحوا جتل، ما اندل دربهم وين ما وين، وتبكي صورهم تهد الحياطين. الله. زين حافظ شيء ثاني غير هذا؟ غير هذا ما. يلا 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 كرار، صوتك حلو. حلفك بالعزيز امك شقد تحبني صارحني، هالقد ما افكر بيك ضيم بقلبي طالعني. الله. وبمن رايد احلف لك. ايه كمل. يا ابويا يا ابويا وسهر ليلي وليلة، اترك عمري لعيونك وعشت جذبين صفار. الله، صفقوا له. يلا حلو كرار. كرار اوقف دقيقة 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 دقيقة. زين اكو حكام الكرار حيقولوا لي صوته شلون؟ شنو رايك بصوتي؟ شنو رايك بصوتي؟ والله. ها؟ والله.